هذه طلع تهبط الباله. ايوه، و à droite à gauche تكلينيها منهم. ايوه، وهذه تاع بيدار. ايه، تاع الريبال الثاني. ايوه، OK. وهذه اللي منه marche avant و marche arrière، وال vitesse منين تزيدوا السرعة. ايه، ومن تبراكي à droite à gauche. ايوا خلاص، و l'accélérateur ديما بالعكسيه تخدم. تمام. وهذا ال sécurité. هذاك ال sécurité ماشي les pneus يخدموا كيف كيف، قادر تجي واحد تلقاه ما هو compatible ماهوش ال système هذا. مبدلين. ancien déjà nouveau ماهوش هكذا. ايوا الله. هذا شوية ancien، les nouveaux كاع ما يخدموش هكذا. يا خويا بارك الله فيك، شكرا.